فرجيني المايو تبعك، شوفوا وينه. Wow. بس هاي كرومي صح؟ لا هذا مو كرومي، هاي قطة. لا كرومي صح؟ لا قطة، مو شايفتيها؟ هاي قطة. كمان قطة. فرجيني. كيف حلو. نلبس كمان. ماما. بابا. Merhaba arkadaşlar, كيفكن؟ ويوم جديد ويوم جديد وعنا ليا. وهلا ايش بدكم نعمل يا ولاد؟ توست. اول شي بدي اعمل لهم توست مشان نفطر. ويامور هون، يامور بدك تاكلي ماما؟ وبعدين بدنا خليها مفاجأة، ما رح نقول لكم شو رح نعمل. هون كاي كاي. ايه. بوزة. وامبارح جهزت لليا بوظة على ايدي، انا سويتها انا وسندوس. بايدك. ايه انا وسندوس سويتها. و ايش في؟ اكلتها يا عمور. اكلت، معلش، هاي انا سويت كاسة لياغمور، عرفتي؟ بس انتو تبعتكم لسه هي بالعلبة، لسه ما هي خالصة. اشو اشو؟ البراد. ايه. هلا حطيناها ببراد، وهلا نقوم اول شي نفطر. بس هون. تمام؟ تمام ماشي، يلا قولوا bye bye للكاميرا. Bye. Arkadaşlar، وهلا سويت فطور، سويت لهم توست وعصير وعم ناكل. حرقت ايدك؟ سخنة؟ هي في وحدة سخنة وحدة باردة. وهلا بلشنا ناكل مشان نعمل باقي التحديات بين سندس وليا. ايه ايه. Arkadaşlar. Arkadaşlar. وهلا نفخت البركة وحطيتها هون، وصار لازم نعبيها مي. بس أول شي إيش لازم نعمل؟ غير. لازم يغيروا ويلبسوا مايوهاتهم. واحد. أنا حاجة كان وين؟ احكي عربي، رفقاتك هون بيعرفوا عربي. كل واحد بيلبس المايو تبعه، صح؟ شو؟ انت ما في شكلك. نعم، يلا دوروا دوروا دوروا، يلا دوروا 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 دوروا. يا لبسناهم للبنات. وش عملتوا بلبسكم؟ هاتون، ليش شلفتون هنيك؟ هاتون، هاتي لبسك سوسو. لا هسألي. تمام هاتيهم مشان اول شي بس تطلع وارجع البسكم اياهم. لا انا. تمام هاتي لبسك. هدول هدول ليه؟ هاتي هي ليوشي، هاتي هاتي هاي، هاتي هاي سوسو، هاتي ترك، هاتي هاتي. واحد اثنين ثلاثة، يلا اغطسوا بالمي. وي وي. وين المي؟ ما في، مية مية مية. ما في مي. وين المي؟ مي. يلا رح اعبي لكم اياها. جاهزين يا أطفال؟ جاهزين. واحد اثنين ثلاثة. معلش، المي سخنة ولا باردة؟ هلا رح اجيب لكم كثير طابات تكرم عينكم، بس اول شي شو رح اساوي لكم؟ ما كانوا مستعدين؟ واحد اثنين ثلاثة. يا evet عبيت لك اياها، عبيت لك اياها مية. والله عبيت لهم اياها هيك. Arkadaşlar شوفوا هاي. يلا تشطحوا تشطحوا تشطحي انت هيك، تشطحي لي اياها يا مرتضى. شلون تشطحت يا ما احلاكم. اجيب لكم الطابات كلهم؟ تمام. المي سخنة مو؟ ايه كثير حلوة. كثير حلوة. نعم. اجيب لك طابات؟ ايه. سندس نايمة. ليا بدك مثل المايو تبع يا سندس؟ ايه. تمام، انا بس اروح لاخلي امك تشتري لك منه. انت بدك تجيبي لي. انا بجيب لك تكرم عينك. وانت سندس كمان بدك تجيبي لي. تمام، انا جبت لها سندس، انا بجيب لك كمان تكرم. يا مور يا مور، رح اجيب لهم طابات اول بعدين. لا oyuncak لا، بس طابات. لك. تمام رح اجيب لك. هلا جبت لكم، هلا جبت لكم كيس الطابات. يلا 1 2 3. برافو. ما ضل كمان، هدول كل الطابات اللي عندي. ما عندي. شكرا. هدول ما عندي غيرهم، بس خلصتوا بتلمون انتوا تمام؟ ما تمام. ما تمام، بعرف كنت متوقعة انه ما تمام اصلا. بس الجو كتير كتير شوب، مشوبين انتو؟ ايه. تمام. يا مور. يا مور احسن شي ما تسبح معكم، عم بتكبي المي يا مور، طلعي طلعي قد نصي. يا مور وليك. يا مور رشوا لها مي، رشوها مي، رشوها رشوها. انا انا انا. طفشوها من البركة، انا طفشوها. انا انا. نعم ماما. يا مور ده سكر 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 سكر. تاكلي الشكر؟ اها. قولي بدي دروبسي. بابا. بابا kapattı. نعسية نعسية. Kapattı baba. أنا. نعم. سكر. ليا بدك دروبسي؟ ايه. يلا بركي بركي سندوس هيك بتكبي المي لبرا ماما. ايه لبرا. طلعي شو عم بتكب، طلعي طلعي يا مور شو عم بتكب. يا مور كلها بتكبها. يا مور. طلعي يا مور شو. يا مور. يا مور. رشوها مي، رشوها رشوها على وش. اصلا عم تعمل هيك يا مور، شوفوا شلون عم تعمل، كل ما بقول لها لا تعملي بتعمل اصلا. رشيها رشيها ليا رشيها. ايوه بتستاهلي. بابا. وين بابا؟ سكر بابا. شيلي عن شعرك شيلي. ماما. نعم ماما. سكر. تعالي. خدي واحدة لك واحدة أنا لك. بعرف جبت. ها؟ أنا شو؟ شليكلة؟ هاتي هاي. سو تعال. انت كمان؟ استنوا تعالوا جبت لكم، تعالوا. هاي بالفريز، خدي وحدة. ماما. نعم. افتحي افتح لك اياها ليه؟ بتعرفي تفتحيها خالي؟ لا. تعي فتحتها، وين رايحة؟ تعي. حط فتحت تمك، فتحت تمك. فتحت تمك. دشين بس اكلت شكل. انت كمان درسك ابو جاي؟ واو هات السكر ما بصير تاكلون. اي اي يا اسناني. Arkadaşlar ايش عم تلعبوا؟ عم بيعملوا حفلة بوالين قال. شلون عم تزحلقوا؟ فرجوني فرجوني. يا يعني ايش عملت لكم؟ ايش بدك؟ ايش بدك قولي لي؟ بوظة. بوظة بس تخلصوا اول شيء وتطلعوا احممكم والبسكم. عندي قميصات. ايه اول شيء بدكم. عندي مثل بالقطة. انا عندي مسكو مقياس. ايه مثل هاي القطة. مش تريد تشتري مثلها؟ لا هاي كرومي. هاي كرومي. بدي قطة، في قطة. في قطة؟ ما بعرف، أنا شفت في باربي بس ما شفت في قطة. ايه. شو؟ فرجوني بدي يسبحوا، يلا. شلون عم تسبحوا؟ اي كثير حلوة. شو عم تساووا فرجوني؟ في حركة. يا شو بضل. لا لازم تعمليها من هون مشان هيك تروحي من هون لهنيك. يلا. انا يعني ايه صار عبوا الاراضي كلها بوالين. يلا اعمليها لي، 1 2. انداري انداري سندوس، تعي قولي لها ليا شلون تساويها، تعي. سندوس. نعم. تعي قولي لها ليا شلون بتساوي. هون كثير بالونات اكثر من تمام. تعي لهون سندوس، تعي حطي اجريكي هون وتفشي من هون لهونيك حالك. نعم. يلا 1 2، بعد ليا من وراها، استني بعد ليا. 1 2، يلا يلا، ما هيك بسرعة بسرعة. يلا ليا بعدي سندوس من وراها، بعدي. 1 2، فشي حالك ماكن، ما هيك، قربي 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 قربي. واحد، فش حالك. اثنين، ثلاثة. ما صار، ما عم بتصير لأنه لابسين. ايه، كان لابسين شورت. ايه، اما هيك عم تسبحوا؟ ليه يلا اسبحي. ليه بعد بعد. Merhaba arkadaşlar. Merhaba. وهلا البنات تحمموا وطلعوا من الحمام. وليا يعمور هون. يعمور مشطوا شعرهم؟ مبسوطين؟ قولوا لي شلون نعستوا؟ يمكن انتوا نعستوا صح؟ لا. نعستوا ولا لا؟ لا. إيه، هلا ايش بدكم؟ تاكلوا بوزة؟ ايه. خلينا نفرجيهم لرفقاتك البوزة يلي سويناها انا وانتي، ايش رأيك؟ ايه، ama ben kalpli istiyorum. Kalpli istiyor. انت؟ مثل هذيك الكاسة ها؟ ايه مثل هذيك الكاسة. إيه امبارحة لانه ليا بدها تجي لعنا انا وسندس سوينا البوزة بالفريز شغل ايدي، رح اجيبها وافرجيهم اياها. طلعت البوزة من وهلا طلعت البوزة من الفريزة. وهي البوزة شغل ايدي انا وسندس. اول شي جمدت الفريز، بعدين حطيت حليب وحطيت كريم شانتي، وهلا رح نجرب انه رح تطلع من العلبة ولا ما تطلع. القلب الاحمر. القلب تمام، وسندس الاصفر. تمام ماما. ماما انا بدي هاي. اول شي لازم نشوف رح تطلع ولا ما رح تطلع. انا هو hangi renk ماما؟ انا بدي هاي. احمر، اصفر. انا ما اصفر. تمام استني. كنت بدي بتعرفي تشيليها؟ شيليها يلا. واحد، اثنين، çek çek. ممكن ممكن ممكن. هاتي انا بساعدك. Arkadaşlar وهلا حاولت اطالع هدول البوظة وليا بدها الدبدوب. ايه اتركيها هاي، اتركيها، شيليها هاي، شيليها سندس. رفقاتي هاي ما نجحت معنا لانه هاي طلعت العودة تبعيتها. حطيها سوسو، حطيها. وهلا ايش بدك؟ اللون الاحمر. تمام سندس اعطيك ايش بدك؟ انا بدي ايدك الدبدوب. تمام، انت ايش بدك؟ فرجيني. طالع يلا. انا يوالك. طالع يلا. انا عمو يوالك. باردة باردة. استنوا يلا يلا سندس اسحبي انت الدبدوب. واحد، اثنين، يلا اسحبي. اوه يلا ليا، وانت اسحبي القلب الاحمر. اسحبي اوه، وهي البوظة سويت لهم اياها على ايدي. وانت ايش بدك؟ انت كمان بدك تسحبي؟ يلا استني شوي. اسحبي يا غمور. اوه يا كتير طيبة، طعموني انتو كمان. انا هاي، انا هاي بدي اكلها. تمام؟ هاي معلش انا باكلها هلا، بعرف شلون اكلها. مقلوعة صح؟ واحدة بتحكي بالتركي وواحدة بتحكي بالعربي. طيبة حبيتوها؟ هاي البوظة اطيب ولا البوظة من الماركت؟ هاي البوظة اطيب ولا من الماركت؟ ماركت. ماركت. من الماركت اطيب؟ ايه. تمام هاتوها لك لا تاكلوها. لا. ايش كذابين. انت عم تاكلي بوظة؟ فرجيني شو عم تاكلي بوظة، فرجيني يا عمري. واحد. ايوه شو سوسو؟ Arkadaşlar ben ayıcıklı seviyorum ama birazcık kalpli seviyorum. تمام، غير مرة بنعمل بالكلب. تمام ماما. يلا وهلا ايش بدنا نعمل؟ انا بتشكي. يلا قولوا bye bye. Bye bye arkadaşlar. وهذا الفيديو لليوم انتهى معنا، ولسه في عنا فيديو تاني ببلش. حلو كتير حلو. بس ايش بدنا نعمل تحدي؟ ما بعرف اصدقائي، بنفكر وبنقول لكم. يلا bye bye. شو عم بتساوي يا بنات؟ انا عم تمشط لك شعرك ليا؟ ايه. قلتي لها ليا ماما قصت لي شعري؟ ها؟ قلتي لها ليا ماما قصت لي شعري؟ ايه. قصت لها شعري. قصت لها شعري ايه. سويت ديزاين اصلا. طيب هلا وين القص؟ هلا وين القص؟ وين القص؟ وين حطيتي انت جبتيه؟ اكيد هون هون. كوب حضنك هو كوب. يا وهلا بسوي للبنات اكل مشان ناكل. بس سوية. بسوي لك لحمة. ايه بعدين بعد الاكل بوشار. لا انا ما حابة اكل. لا انت بدك اكل. لا ما بدي اكل. لا اول شي اكل. لا زمان كنت ما بعملكم بوشار. ايمت هلا؟ صرنا 5 ساعات اكلين. بكير. لا ما بكير، هلا بدنا ناكل. أنا. نعم. ليه بس ليا ما بتحب تنام عنا. ليا بتحب تنامي عنا؟ لا. بتخاف ليا. الله. ايش صار؟ ايه ايش في؟ راسك؟ قومي قومي. انا بقول ايش حطي راسك على المخدة، جوا قلبي نامي حطي. خلصتي؟ تحطي لها القوس؟ فرجيني يا عيني، فرجيني سندوس. فرجيني الأميرة، فرجيني الحلوة، فرجيني الكبدو، فرجيني الكبدو. يلا قومي قومي، يلا قومي يا عمي. ايش شو؟ دو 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 دو. خلص هاد القوس البشع. بغير لها اياه. Evet arkadaşlar، وهلا اجت امها لليا وطلعنا مشوار كلياتنا. بالدين وشحادة خدت انا غرامة.